السلام عليكم خاوتي، j'espère que tout va bien، que راكم بخير، que راكم ملاح. Bon، نقول لكم حلقة جديدة بصح ما نقول لكمش réaction جديده. علاش؟ Parce que اليوم رانا جينا بربي ان شاء الله نعاودوا نحكيو على tout ce qui حاجة راحت لنا في عام ونص، tout ce qui حاجة ما خدمناهاش في عام ونص. حبيت نقول لكم قبل ما نبداو هذا la vidéo، ما تنساش تفعل زر الجرس وتتكا subscribe باش يوصلك ديما الجديد. و les abonnés اللي راهم جدد معنا نقول لكم مرحبا بكم. قبل ما نطرقوا الموضوع تاع نهار اليوم اللي هو راح نحكي فيه على الغياب وسبب الغياب، حاب نحكي على العودة واسباب العودة اللي راح تخليني ان شاء الله نرجع للقناة باذن الله هذه الايام. هذه الايام بربي ان شاء الله، كما قلت لكم، راح نعاود نرجع للقناة وراح نعاودوا نبداو نديروا حلقات جدد من les réactions. على بالي باللي فاتوني حوايج بزاف، mais ما تنساوش باللي راني fan ومريض بالراب، يعني راني نتبع في الراب وعلى بالي مازلت حاكم وش هو الراب، ومازلت على بالي وشنو هو الراب. Bon، كما قلت لكم نحكيو على سبب الغياب. نتمنى تتبعوا هذا la vidéo حتى للاخر باش تعرفوا علاش حسين كان غايب على هذه القناة وعلاش ما كانش يتفاعل معكم وعلاش ما كنتش نخدم les réactions هذه المدة تاع الغياب كامل. Voilà، كما قلت لكم عندي عام و4 شهور، عام و4 شهور، عام و5 شهور ملي حبست وملي ما طلقت حتى فيديو. ما هو السبب؟ لانه هذا السؤال تطرح عليا بزاف، سواء في المواقع التواصل الاجتماعي، في الانستغرام، فيسبوك، ولا même حتى في les commentaires في اليوتيوب كانوا يوصلوني السبب الغياب ولا سبب علاش ماشي قاعد تطلق في les vidéos، علاش ماش قاعد ديرنا في réactions. Les fans، سواء كانوا من تونس، سواء من الجزائر، سواء من المغرب، اللي نحييهم بالمناسبة بزاف ونقول لهم بارك الله فيكم، parce que vraiment وقفوا معايا وحوسوا عليا في هذه الفتره، فترة الغياب. Voilà، حبيت نقول لكم ايضا باللي سبب الغياب تاعي كان لانه ما كنتش قاعد. كيفاش ما كنتش قاعد؟ تقولوا لي بالك من قبل ما كنتش قاعد، بصح كنت تخدم لنا وكنت تخدم لنا des vidéos، كنت à jour معنا في les réactions. Voilà، صح، c'est vrai، mais هذيك ال moment كان عندي وقت كبير تاع قاعد، mais maintenant خدام chaque jour، نجي في الليل خلاص نعاود directement نقول كل يوم نقول غدوه نصور، اليوم غدوه نصور، اليوم غدوه نصور، اليوم غدوه نصور. فات عام و4 شهور. راكم بالك قادرين تكذبوني، بصح اقسم بالله عام و4 شهور بهذه الطريقه، اليوم نولي غدوه نولي، اليوم نولي غدوه نولي. والحمد لله، الحمد لله، يعني ينحي لك ربي من حاجة ويعطي لك في حاجه. الحمد لله، هذاك ال moment عاودت كيما نقولوا stabilisيت في الخدمة وعاودت دخلت نخدم، ودي حاجة تفرح bien sûr. Mais maintenant دركا عدت نعرف كيما نقولوا توقيت العمل وتوقيت اوقات الفراغ تاعي اللي نقدر نعاود نصور لكم فيها. هذا سبب الغياب. سبب العوده، علاش راني مولي وعلاش، ما هو الاسباب اللي راح تخليني نعاود نرجع ان شاء الله، هي انه المتابعين، اي les fans او المتابعين القناة هبلوني خاوتي، والله غير grâce à toi، grâce à نتوما اللي راني راح نرجع ان شاء الله. كل يوم يجوني les messages، سواء في الانستغرام، فيسبوك، même في مواقع التواصل الاجتماعي، même في الاخر، même في subscribe الاخر، les commentaires. ما بيا هذه الغلبه، هذه راني قاعد نحكي معاكم دركا بالغلبه. Même في les commentaires تاع اليوتيوب كل يوم يجوني des messages للرجوع. ملخص القول، راني راجع لليوتيوب بسببكم انتم وعلى جالكم انتم. في الختام حبيت نقول لكم حاجة برك، شكرا جزيلا وشكرا بزاف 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 لسبب او لاسباب معينه. ومن اهم الاسباب اللي راح نذكرها في الشكر تاعي تاع اليوم هو انه même في فترة التوقف تاعي ومانيش قاعد نصور، طلعت القناة ب1000 متابع. يعني اللي راهم قاعدين يشوفوا في les réactions وانا مانيش قاعد نخدم، les réactions القدم تاعي كانوا قاعدين يديروا في المتابعه، وهذه حاجة فرحتني بالبزاف، لانه انا كي حبست كنت 14000 ولا 13000، 14000 وحاجه، اليوم راني 15000. 1000 متابع زاد في فترة عام وانا مانيش قاعد نخدم، وهذه حاجة vraiment فرحتني. هي حاجة قليله ولكن فرحتني. والان راح نعاودوا نرجعوا بقوة ان شاء الله. الان راح نعاودوا نرجعوا بقوة ان شاء الله، ولكن نحوس على الدعم تاعكم ونحوس على des messages كيما نقولوا اللي يعاودوا يطلعوا لي ال moral. نتمنى منكم، نتمنى من كل قلبي انكم تخليوا لي des commentaires باهيين، تخليوا لي des commentaires تاع des tracks راكم حابين ندير عليهم des réactions، تخليونا des commentaires اللي عاودوا يطلعوا لي ال moral، تخليونا des commentaires اللي كي نشوفهم نعاود نرجع بقوة ان شاء الله. ال retour تاعي ماهوش راح يطول، يومين 3 ايام راح يكون اول فيديو ان شاء الله تاع العوده، وب track انتم تخيروه. راح نشوف les tracks اللي نشوف les propositions اللي كاينين. في les commentaires ونعاود نرجعوا ان شاء الله. في الختام درك نقول لكم شكرا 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 جزيلا جزيلا، ربي يحفظكم على المتابعة وعلى الدعم المعنوي اللي كنتوا قاعدين تدعموا فيا في الفترة هذه تاع الغياب تاعي. تاكم علي غير لكم تهلاو في رواحكم، بصح ما تنساوش j'aime و abonner، j'aime و abonner. Merci beaucoup، بارك الله فيكم، ونتلاقاو في réaction اخرى في حلقات اخرى ان شاء الله. سلام.